الاخوان، الله يجيب شي عام زين. شوفوا معايا هاد السيد هذا شنو دار لهاد المحرات هذا، قادو بواحد الطريقة الصراحة انيقه. شوف ما شاء الله، ها اليد اللي كتيشد منها، شوف راه دار له كله حديد، حتى هذيك البرة ديال الحديد جا حتى التالي ودار له الخشب. الصراحة كون غير كمل عليها دار جعبه كاملة الحديد باش ما يبقاش يتحيد له داك الخشب من تما. ها انت دار له دوك التقابي تما باش بقى يغتر داك المحرات يهبطوا ولا يطلعوا. الصراحة فكرة زوينة، غير هي ديال الخشب اللي ما عجبتنيش انا، حيت ما مشدوداش مزيان. يكون خلاها جعبه كاملة د الحديد غادي يجي افضل. اما دابا راه دارها تمايا، راه دغيا غير تكالم مع شي حجره غادي تحيد. الصراحة راه ابداع هذاك ناضي خلاص، فكرة راه زوينة، غير هي خصها شي شوية ديال الاصلاح. شوف ما شاء الله، والله الا ناضي، ما تبقاش كاع تحصل مع ديك اليد اللي كتقيل، ديك اللي كتدخل في التراب اللي كتحيد. ها انت والله الا فكرة الصراحة معتبره. الاخوان، الى عجبكم الفيديو ما تنساوش المتابعة وشي j'aime.